السلام عليكم les amis، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتي دائما سناء الحكيم. اليوم الفيديو كيف ما كتشوفوا في العنوان هو فيديو مشترياتي في زيارتي الثانية لتركيا. هذا الفيديو غادي يكون مقسوم على جوج الاجزاء. الجزء الاول اللي كتشوفوا دابا هو مشترياتي من المحلات، سواء في تقسيم او لا في les malls وهكا، والجزء الثاني ان شاء الله غنحاول نديرو ديال مشترياتي في سوق فاتح. وهذا الفيديو هذا طلبتوه مني بزاف une fois حطيت في les stories انني غادا لسوق فاتح اللي درت فيه bien sûr le vlog. الفيديو اليوم غادي نوريكم ما امكن باختصار اشنو شريت باش ما نطولش عليكم بزاف حيت كاين ما يتورى. غادي نبدا اول حاجه، غنبدا مع LC Waikiki. اول LC Waikiki مشيت ليها اولا اول وحده غنوريكم شنو شريت منها. شريت هاد la chemise هادي، une chemise noire simple، ما فيها حتى شي حاجه، راها مقلوبة دابا، noire يعني simple وطويله، تجي تقريبا طالعه على الركبة بشويه. هذه شريتها ب 60 ليره، 60 ليرة يعني واحد 120 درهم بحال هكاك. الا درنا الليرة 2 دراهم نقولوا 120 درهم، من الليرة اقل. بحال كنت شريتها في المغرب اختها في ال rose، خديتها ب 250 درهم، يعني جميل جدا، مقتصدة بزاف. هو في الاصل كانت دايرة ب 99 ليره، يعني تقريبا 190 درهم. LC Waikiki ثاني خديت واحد تريكو انا حيت هادشي اغلبية قيستو، فداكشي علاش مقلوب. خديت هاد التريكو هذا اللي هو ماشي léopard ماشي zèbre ماشي، المهم مخلط بيناتهم فداك ال marron وال noir وال beige. انا ما بغيتش ناخذ هذاك النمر كيف ما هو وداك الشيء، ما عرفتش ما تيعجبنيش هكاك، mais هكا عجبني. هو كيجي حد les cuisses، زعما ما طويلش بزاف. هذا خديت له واحد la ceinture من DeFacto، ها هي هاد la ceinture خديتها من DeFacto. هذا بعدا خديته، ما قلتش لكم الثمن، هذا ب 33 ليرة فاصلة 20، يعني واحد 60 درهم بحال هكاك ولا 65 درهم. هذا كيف ما قلت لكم la ceinture من DeFacto، ها هي DeFacto. هذه خديتها ب 12 ليرة 99، يعني 13 ليرة تقريبا، واحد 25 درهم. هاد la ceinture زوينه، شوفوا les détails اللي فيها، coton ديال Olivia Mall. مشيت خديت منها واحد la veste اللي زوينة بزاف، كنت دايراها في ميكا ديال LC Waikiki، ها هي ديال coton، واحد la veste manteau اللي هاد le style carreaux كيف ما تشوفوا، فيها جوج صديفات من هنا وطويله، كتجي فايته شوية الركبه، وفيها هاد الخطوطه كيف ما تشوفوا بال rose، بيض الكحل وال rose. هادي en solde خديتها ب 80 ليره، كانت 199 ليره، 80 ليرة يعني واحد 160 درهم، ما كاملاش 160 درهم، ما كاملاش، وطويله. عرفتي هاد le style هذا شحال قلبت عليه في كازا، والو والو ما كنلقاهش. البارح مشيت لواحد le mall، Mall of Istanbul وقيلا ولا شي حاجة بحال هكا سميتو، وشريت، مشيت دزت ل Bershka ولقيت عندهم هادوك les manteaux. انا غنوريكم باش تعرفوا علاش نهضر. المهم ها ال sachet. على فكرة دابا المرة اللي فاتت، يعني ما كاملاش شهرين فاش جيت، راه كانوا les sachets تيعطيوهم لكم عادي، دابا وليتي تشري ال sachet ما تتعطاش فابور، تقريبا واحد ربع ليرة ولا شي حاجة بحال هكا، بحال كتقول كتشريها بدرهم في المغرب ولا 16 ريال شي حاجة بحال هكا. ال manteau ها هو، اكيد تكونوا عرفتوا هاد le style اللي دايرين بحال هكا، ولكن هذا ما لقيتوش simple، لقيت فيه داخل فيه هاد les deux couleurs، الزريرق وهاد le grenat ولا ما واحد la couleur، mais في اللبسه تيجي واعر، تيجي sport، ماشي تيجيش classe، mais تقدر تلبسو classe، يعني تقدر تضارب معاه وتخرجو classe. عرفتي طويل وسخون، انا نوريكم الطول ديالو. عرفتي راه فايت الركبة بزاف، زعما ماشي حد الركبه. المهم انا حيت قصيره، هذا وسخون وال matière ديالته فنه. هذا حتى هو خديته en solde، ما عرفت فين هي ال ticket ديالو. المهم خديته هذا خديته ب 150 ليره، 150 ليره، يعني واحد 300 درهم ما كاملاش. من Coton نيت شريت sac، حيت ال sac اللي جبت معايا تقطع لي من السمطه. voilà، ها هو sac noir عادي، فيه سميطه من هنا كيتحل بحال هكا، وفيه سميطه اخرى هكا، فيه جيب من هنا، جيب من هنا لداخل. ها هو و simple، زعما زوين كيهز. هذا خديته ب40 ليره الا ما خفت نكتب، 40 ليره. زوين. مازال ليا عندي هاد اللعيبة هادي مضويه بها، ما بقات كتضوي والو حيت ديشارجات. هادي ديالت الضو، ديالت السيلفي. ها البواطه ديالتها، تيجي معاها الكابل ديالها باش كيتشارجا. هذه خديتها ب25 ليره، 25 ليره يعني واحد 45 درهم تقريبا، 50. في المغرب دايرين ليها 150 درهم باش كيبيعوها، حيت كيجيبوها من برا، ما كايناش في المغرب، ف كيغليو بزاف. دابا حاطه التليفون فوق واحد trépied صغيره. هاد trépied خديتها ب20 ليره، يعني واحد 40 درهم ما كاملاش ثاني. par contre كنت واخده وحده من جوميا صغيرة ودغيا كتخسر وداكشي، كنت واخداها وقيله بشي 50 درهم، يعني هذه حسن منها ورخص منها. القيصريه ديالتهم، خديت هاد les châles فيهم ريحه زوينه. هاد الشال هذا فواحد le mauve bordeaux، وهذا فواحد le gris mauve، ما عرفتش بحال هكا. المهم هذا خديتو simple، هذا ب10 الليرات، وهذا اللي فيه هاد الزواقات بحال هكا خديتو ب15 ليره. وخديت des porte-clés les amis و la famille وداكشي بحال هكا. خديت ثلاثة الشكيلات، خديت هاد الشكيل وخديت هذا وخديت هذا. هادو ب2 ليرات الواحد، ما عقلتش شحال من واحد خديت. من رودي جينز، رودي جينز لقيتو عندهم les soldes، لقيت عندهم واحد الجاكيطه فنه ديال الدراري وخديتها لخويا، ما عرفتش واش غتجيه ولا لا. المهم خديتها له في ال XL هكا كيف ما تشوفوا. هاد ال style هذا فيما تندور كنلقى شي واحد لابسو. انا كنت بغيت ناخذ له هذاك l'orange marron اللي خارج مؤخرا، ما لقيتش فيه، لقيت فيه غير ال M، وال M كتبان عندهم صغيره، وانا خويا كيلبس ال M، ولكن خويا عامر شويه، يعني ما عرفتش بحال ال M ديالتهم ديال البنات ماشي ديال الولاد. فخديت له ال XL، فيها هكا واحد مشدودة من هنا، من الداخل سخونة كما تشوفوا. هذه كانت ب 129 ليرة وخديتها ب 50 ليرة solde، 100 درهم. واخا الدور المغرب كامل ما تلقاش بحال هاد الجاكيطه ب 100 درهم، au moins تشريها ب 500 ولا 400 درهم. من كابون اللي كنت شريت من هذاك المرة les bottes ال beige ديالي، مشيت ليها تاني مرة اخرى وخديت واحد les bottes في ال noir، وخديت واحد الشباشب، يعني بحال des pantoufles، هما ديال تركيا هنايا. خديت ليا وخديت العائله. voilà، خديت لي انا les bottes. نسيت، خديت حتى هادي حيت في المطار كنبقى جبد حط جبد حط سميتو. اللهم هادي نديرها هنا، ندير فيها passeport وريقاتي كاملين، ما نبقاش نتعذب مع ال sac. خديت هادي ب20 ليره، يعني 40 درهم ما كاملاش ثاني. زوينه، خديتها في هاد ال style الحنش في ال gris. خديت هاد les bottes كيف ما تشوفوا، style militaire ولا ما عرفتش كيفاش كيقولوا ليه، ما عرفتش style اش كيتسمى. المهم انا هاد style تيعجبني بزاف. اول حاجة تيتلبس مع ال classe ومع ال sport وكيجي زوين. ثاني حاجة مريحين، وثالث حاجة غلاضين وكيصبروا الشتاء والبرد وداكشي. هذا ستيلو زوين بزاف، فيه هاد اللعيبة من هنا بحال هكا، وفيه السيورات من هنايا، وهاد اللسان ديالو. وهو في الاصل كيتسد بال zip، بالسلسله، كيتسد وكيتحل. هذا خديته ب 70 ليره، يعني واحد 140 درهم، 130 درهم. هاد الشباشب في اللوينات، خديت لخالتي هذا وخالتي وحده اخرى في لون اخر وبنت خالتي، وانا خديت ليا ال noir، غنعز عليا ال noir standard. Même الكادوات كتبغي تديهم في اللوينات. هادو دايرين ب 15 ليره، يعني واحد 30 درهم الواحد. ما غاليينش وزوينين، فيهم هاد البونبون هكا زوينين. سالينا دابا من الحوايج، غادي ندوزو دابا لل décoration، المكياج وداكشي اللي عنده علاقة بال beauté. اول حاجة غنبدا بها هو الزربيه ديال ال fourrure. راكم عارفين هاد الزربيات اللي كنشوفوهم بزاف في الانستغرام كيصوروا فوقهم. ما بغيتش نحلها حيت ما فيها اللي بقى حل وجمع. هادي خديتها ب 70 ليره، كبيرة ما شاء الله، ما صغيراش. خديتها من السوق اللي من بعد السوق ديال السوق المصري والبازار، 70 ليره، ثمن مزيان. يعني كنلقاها في les sites chinois وداكشي، ولكن باش غتوصلك وهكا وهكا. وانا بغيت زعما جاية جيت لتركيا ودايره في بالي غنشريها من هاد تي shop. هذا محل كيبيع المكياج، جايبين تقريبا بحال gratis. هذا دخلت له غير par hasard وكانت ساره ولقيت هاد اللعيبات هادو، ce sont des rangements maquillage. كاين هاد الاولاني هذا ديال les cotons disque و les cotons-tiges، soit تستعملهم بحال هكا، soit تستعملهم بحال هكا دير فيهم les pinceaux ديالك وهكا. وهمايا جاي واحد صغير وواحد كبير وبالغطايات ديالتهم. هذا خديته ب 15 ليره. وهذا الثاني اللي فيه rangement ديال صبايغه الضفار، تقدر ديرهم حتى rangement ديال العكوره، يعني الحاجة اللي بغيتي. وفيه un petit tiroir لتحت. هذا داير ب 20 ليره، يعني 40 درهم، والاخر 30 درهم. نسيت ما وريتكمش واحد التقاشرات خديتهم من كوطون. ثلاثة ديال التقاشر، واحد وجوج وثلاثة بحال هكا. هادوك اللي كيتلبسوا مع السبرديلات، ما تيبانوش من la cheville، دايرين ب 6 ديال الليرات، يعني واحد 12 درهم، 11 درهم بحال هكاك. غنمشيو دابا ل gratis soin maquillage. شريت منها هاد les lingettes بحال هكا ديال compact. هادو دايرين بالتفاح وهادو بالخوخ، دايرين تقريبا 2 الليرات الوحدين، 4 دراهم تقريبا. خديت من عندهم هاد ال crème mains et corps، حتى هذا ب 5 ديال الليرات. هذا بزيت الزيتون كيف ما تشوفوا. وخديت من عندهم هاد le lipstick، هاد le gloss من la marque Wet n Wild. هكا داير، ها la référence ديالته. غندير لكم un swatch، ها la couleur ديالته كيفاش دايره. هذا خديته وقيلا ب 18 ليره، يعني واحد 35 درهم بحال هكاك. زويون، هو ما كيشدش بزاف يعني la couleur ديالته زوينه، عجبتني و mat، يعني دغيا كينشف، ما كيبقاش بزاف وما تتحش به فمك. ثاني gratis مشيت ليها، جبت منها واحد ال palette ديال العينين، سميتها City Color la marque. هادو كانوا مخرجينهم في les soldes، دايرين ليها je crois شي 12 ليره، يعني واحد 34 درهم بحال هكاك ولا 32 درهم كيف ما تتشوفوا. اول مرة زعما نشوف هاد la marque وقلت اجي نجربها مادام دايرينها في les soldes، يعني الا ما كانوش زوينين les fards يعني ماشي مشكل، ما ديتها باطل، ما غاليش. ثاني حاجة ديت هما هاد les brumes اللي كنت شريت منهم داك المره. هاد المرة دايرين جوج. عرفتي ريحتهم يا سلام. هادي باش المهم هادي بال vanille بحال اللي خديت داك المره، والثانية ما عرفتش باش، الخوخ واقيلا. هادو بجوجهم 12 ليره. اخر حاجة خديت هو هاد الشامبوان ديال Dove، فيه 550 مليلتر، هذا بالكوك. بال coco. هاد الشامبوان حتى هو كانوا دايرينو solde. نشوف، هذا كان الثمن ديالو ب 19 ليرة 90 وداروا له 9 ليرة 90، يعني 10 ليرات، 20 درهم هذا كامل. قلت نجربو Dove، يعني ما عمرني جربت les shampoings ديالها، mais ما غاديش يكون خايب لان Dove كنعرفوا les produits ديالها زوينين. وهكذا كنكون وريتكم كاع المشتريات اللي خديت من تركيا من المحلات. bien sûr مازالين المشتريات ديال بازار فاتح اولا السوق ديال فاتح اللي خديت منه حتى هو بزاف د الحاجات، غنوريها لكم après ان شاء الله. انا قررت نصور دابا، قلت ورايا ديكور زوين مختلف وحتى الحوايج محطوطين حدايا، فما غاديش نعجز انني نصور لكم. واخا دابا واحد الروينه، خصني نوض نجمع هادشي كامل. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، عجبكم اشنو شريت وخديتوا فكرة على les soldes اللي كاينين في هذه الفترة هذه. كنتمنى كذلك انكم ما تبخلوش عليا بالدعم ديالكم وبالتعليقات الايجابية ديالكم، ب les j'aime وب les commentaires وحتى بال subscribe ديالكم. مني لكم الف تحيه، كنبغيكم بزاف، bye bye.